تاكلك فيه. ايوه. استنى اعلم الجو. يا جماعة بدك تتصور انت؟ ارجع لورا. محمد، محمد. إيه سنانير وكرانير احنا. هذا كيس البصل يتكتل عليه ابو محمد ورامز وابو عزيز على فكرة. امشي ولا. مين فاتح موقع الموسيقى؟ مين فاتح اغاني يا ابو محمد؟ هات ولا امشي. لا مش صح الكلام هذا، يعني كنا منتحين وجانا الجبهة. يلا. يلا واحد. بلدي هذا يا يلا يا محمد قرب. يلا شيل شيل الجراد هذا. لا ابو مسامح للشيل حاطينه. الله يرحمه الفاتحة. اللي تحت التراب اللي فوق مع بعض نفس. سامحونا يا شباب.